السلام عليكم. مرحبا بكم معنا الاخوان ديال او بي اف والاخوان ديالنا كاملين. ان شاء الله غادي نكملوا لي فورماسيون ديالنا ان شاء الله اللي كانوا بداو من نهار الاثنين ان شاء الله، اللي بداو بها الدراري. كنشكروا الاخوان ديالنا اللي شاركوا في هذه لي فورماسيون، كنشكروا جروب او بي اف اللي تاح لنا هذه الفرصه هذه وضعنا هذه الارضيه هذه باش نزيدوا القدام ونعرفوا بنادم ديال الجهه الشرقيه بهذا الدومين ديالنا، وان شاء الله نزيدوا القدام بهذا الجهه الشرقيه بصفه عامه ومدينه وجده بصفه خاصه ان شاء الله في هذا الدومين هذا، ونشاركوا ان شاء الله بدي كومبيتيسيون وان شاء الله ونجحوا فيهم. الاخوان ديالنا داروا دي فورماسيون سور لا روبوتيك اللي دار لنا مسيو قاسمي. موراها داروا لنا واحد لا فورماسيون على لي سيركوي انتيغري اللي نقدروا نبروغراميوهم باش نحصلوا على هاد لي روبو اللي هما لي ميكرو كونترولور. موراها الاخوان ديالنا عطاونا واحد اللي دارها سي محسن هادي عفوا. موراها درنا السي عمر بن نوال واحد لا فورماسيون على الالكتريسيتي ولا ليستوريك ديالها وعلى لي نوسيون دو باز ديال الالكتريسيتي. موراها جانا السي سفيان درنا واحد اللمحه على لي موتور اللي نقدروا نحتاجوهم في لي رياليزاسيون ديالنا. وموراها السي رضا بزغودي اللي دارنا اون فورماسيون في لانفورماتيك. ان شاء الله اليوم غادي نديروا واحد لا فورماسيون في الالكترونيك انالوجيك اللي غادي ندرسوا فيه ولا غادي نشوفوا فيه ولا نطرقوا فيه ان شاء الله لواحد دي كومبوزون اللي كنحتاجوهم في لي رياليزاسيون ديالنا في لي بروجي ديالنا ان شاء الله باش نفهموه مزيان. والاخوان اللي ما فهمش شي حاجه راه كاين يعني الجروب يطرح الاسئله ديالو تما ان شاء الله ونتعاونوا مع الاخوان باش نشرح لكم داكشي. على بركه الله نبداو لا فورماسيون ديالنا اللي هي الالكترونيك انالوجيك. هذه الالكترونيك انالوجيك غنشوفوا فيها كما قلنا دي كومبوزون اللي كنحتاجوهم في لي رياليزاسيون ديالنا. الالكترونيك انالوجيك فيهم دي كومبوزون اللي هما باسيف واللي هما اكتيف. حنا غادي نشوفوهم بجوج، غادي نشوفوا كيلكو كومبوزون باسيف وكيلكو كومبوزون اكتيف اللي كنحتاجوهم في لي رياليزاسيون ديالنا. غادي نبداو ان شاء الله معكم بواحد الكومبوزون اللي هو باسيف اللي سميتها لا ريزيستونس اللي هي المقاومه. لا ريزيستونس اللي هي المقاومه اللي الجميع كيعرفها. كنشوفوها بزاف لي كارت الكترونيك، ما كايناش تقريبا كارت الكترونيك ما غاديش نلقاو فيه هذا الكومبوزون هذا. نشوفوا التعريف ديالو. لا ريزيستونس est un composant dont le rôle est de freiner plus ou moins le passage du courant électrique qui la traverse. Il s'agit d'un des composants les plus utilisés en électronique. Comme قلنا هاد الكومبوزون لا ريزيستونس est plus utilisé en électronique. كاع لي كارت الكترونيك كنوجدوا فيهم هاد لي ريزيستونس. شنو كدير هاد لا ريزيستونس؟ لو رول ديالها est de freiner plus ou moins le passage du courant électrique qui la traverse. يعني كتليميتي لنا لو كورون، بهذا المعنى كتليميتي لنا لو كورون. وباش نفهموا مزيان لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال هاد الكومبوزون كنشوفوها في هذا الرسم المبسط. كنشوفوا في هذا الرسم المبسط هذا لو برينسيپ دو فونكسيونمون. انا كنلاحظوا باللي لو كورون كيبغي يفوت ولكن الاوم كتليميتيه وكتزير عليه، يعني بهذا المعنى هذا هو لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال هاد الكومبوزون لا ريزيستونس. في لا ريزيستونس كنلقاو في هاد الكومبوزون هذا كنلقاو دي ريزيستونس فيكس يعني دو لا فالور فيكس، وكنلقاو دو لا فالور يعني فاريابل يعني ريزيستونس فاريابل. كنلقاو لا فالور ديالها كتبدل من واحد لا فالور مينيمال لواحد لا فالور ماكسيمال. وباش نعرفوا القيمه ولا لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس عندنا دو ميثود باش نعرفوا لا فالور ديالها. بالنسبه لهاد لي ريزيستونس اللي دايرين بحال هكا فيهم لو واحد الكود كولور فوق مرسوم، دي كولور مرسومين فوق هاد لا ريزيستونس هادو. وانطلاقا من هاد الجدول ولا اعتمادا على هاد الجدول هذا
عفوا كنعتمدوا على هاد الجدول هذا باش نعرفوا لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس. باغ اكزومبل هاد لا ريزيستونس هذا اللي الفوق، لا ريزيستونس اللي الفوق عندنا 560 كيلو اوم، عرفناها انطلاقا من هاد الجدول، من هاد لي كولور. هذا كنمشيو نشوفوا الكولور الخضر اللي في الاول، موراها الكولور الازرق، موراها الصفر، وموراها هاد الجولد هذا اللي كيعطينا لا توليرونس وكل حاجه وشنو كطري. يعني انطلاقا من هاد الجدول هذا، الا كنت حافظ هاد الجدول ولا كنت عارف هاد الجدول غادي تعرف لا فالور ديال اي ريزيستونس على هاد الشكل هذا. الميثود الثانيه اللي هي باستعمال هاد لاباري دو ميزور اللي سميتها الملتيمتر، اللي فيها بزاف ديال لي غروندور كنعبروهم انطلاقا من هاد لاباري هادي. عندنا لا طونسيون سوا كونتيني سوا التيرناتيف، سوا لو كورون سوا التيرناتيف سوا كونتيني. نقدروا نعبروا بها لا فالور ديال الكوندونساتور، يعني الكاباسيتي ديال الكوندونساتور اللي غادي نشوفوا الكوندونساتور غادي نشوفوه حتى هو في هذه الحصه هذه ان شاء الله. ونقدروا نعرفوا لا فالور ديال الريزيستونس انطلاقا من هذا الكاليبراج اللي عندنا هنا بالخضر، هو السيني ديال الاوم. الاوم هي لا فالور، هي لونيتي ديال لا ريزيستونس. كنعرفوا لا فالور ديال لا ريزيستونس انطلاقا من هذا الكاليبر هذا باستعمال هذا لاباراي. كما قلنا عندنا دو ميثود، عندنا هاد الميثود ديال لي كود كولور، وعندنا لا ميثود ديال استعمال هاد لاباراي هادي باش نعرفوا لا فالور. نشوفوا لي تيب اللي عندنا في الريزيستونس. هاد لي تيب اللي ان شاء الله غادي نخدموا فيهم في الرياليزاسيون ديالنا الجايين، ولا يعني كنشوفوهم دائما في لي بروجي اللي كيداروا. Il existe des résistances un peu particulières dont la valeur est fonction d'un paramètre extérieur. يعني هاد لي ريزيستونس هادو كاينين دي ريزيستونس اللي لا فالور ديالهم ما كتحكمش فيهم انت ولا شي ولا كتجي فيكس. لا فالور ديالهم il dépend ديال واحد الغروندور، ديال واحد البارامتر كيجي اكستيريور، comme la lumière, la température ou encore la pression. On voici quelques exemples. عندنا thermistance. Thermistance شنو هي واحد لا ريزيستونس dont la valeur varie en fonction de sa température. Ce type de composant est principalement utilisé pour assurer une surveillance de température, protection contre les surchauffes d'un transistor de puissance par exemple. هاد التيرميستونس شنو هي واحد لا ريزيستونس اللي لا فالور ديالها il dépend ديال بلا température. La température, lorsqu'on varie la température, كنفاريو حتى في لا فالور ديال هاد القيمه ديال هاد لا ريزيستونس هادي اللي سميتها لا تيرميستونس. هادي كنستعملوها باغ اكزومبل في لا بروتيكسيون كونتر لا سور شوف دان ترانزستور تا هو غادي نشوفوه في هاد الحصه ان شاء الله. كنستعملوه باش يعني نعرفوا القيمه ديال التمبيراتور اللي او بورن ديال هاد الكومبوزون هذا. نشوفوا ايضا واحد لو تيب اخر ديال الريزيستونس اللي هو فوتو ريزيستونس. هاد الفوتو ريزيستونس حتى هو ريزيستونس دون la valeur dépend de la quantité de la lumière reçue, utilisée par exemple pour réaliser des optocoupleurs, des mesureurs photons, des systèmes asservis à la lumière. La résistance, les smita photorésistance, la valeur ديالها القيمة ديالها la valeur ohmique ديالها dépend de la quantité de la lumière reçue. يعني شحال ما عطيناها لا لوميير، شحال ما يعني استقبل ديال لا لوميير كتعطينا واحد لا فالور اوميك اللي يعني il dépend ديال هاد لا لوميير. وكنستعملوهم في لي زوبتوكوبلور حتى هما غادي نشوفوهم ان شاء الله في قادم الحصص. كنستعملوهم في دي ميزورور فوتو، كنستعملوهم دي سيستيم اسيرفي ا لا لوميير. كنوجدو اوسي دي فاريستونس. هاد لي فاريستونس هما دي ريزيستونس. هاد لي فاريستونس c'est des composants dont la valeur de la résistance est fonction de la tension appliquée à ces bornes. Ce composant peut par exemple être utilisé comme protection contre les surtensions. Les varistances كنديرهم بزاف في les protections contre les surtensions. يعني principe de fonctionnement ديالهم يعني شحال يعني الا فارينا في لا طونسيون كتبدل لنا لا فالور ديال لا فالور اوميك ديال لا ريزيستونس. كنوجدوا واحد النوع اخر من لي ريزيستونس. كما قلنا في الاول كاينين لي ريزيستونس فيكس
يعني لي لا فالور ديالهم فيكس وكاينين لي ريزيستونس فاريابل ولا كنسميوهم لي بوتنسيومتر appelé aussi des résistances variables et parfois rhéostat. Le potentiomètre peut être considéré comme une résistance dont on peut faire varier la valeur ohmique entre deux points par simple action mécanique sur un axe rotatif. يعني il suffit باش نغيروا ولا باش نديروا واحد لاكسيون ميكانيك على هذاك لاكس اللي فيها غادي نغيروا لا فالور ديالها. باغ اكزومبل مثلا عندنا ريزيستونس فاريابل دو لا فالور دو 10 كيلو اوم. يعني شنو هنا كنقدروا نغيروا لا فالور من واحد لا فالور مينيمال اللي هي 0 اوم حتى لا فالور ماكسيمال اللي هي في هذا ليكزومبل اللي عطينا هي 10 كيلو اوم. يعني نقدروا نديروا من 0 حتى 10 كيلو اوم. L'utilisation de la résistance variable, dans ce mode, le potentiomètre n'est plus ni moins qu'une résistance dont on peut faire varier la valeur. Ce type d'utilisation est très fréquente dans les filtres audio simples. Un réglage de tonalité, par exemple, les radios. مثلا نعطيكم اكزومبل في الراديو مثلا اللي كنا في الطوموبيل كيكون عندنا واحد الراديو من نبغي نجهد الصوت ولا نقص راه كنرياجي على واحد لا ريزيستونس فاريابل dans le réglage de la fréquence d'un oscillateur. يعني نقدروا نستعملوها في واحد الريغلاج ديال الفريكونس ديال الاوسيلاتور. الاوسيلاتور غادي نشوفوها عاوتاني في قادم الحصص ان شاء الله. pour le réglage du gain d'un étage amplificateur etc. في l'utilisation ديال هاد la résistance variable. نكتفي بهذا القدر هذا في هذا الكومبوزون لا ريزيستونس. شفنا الفونكسيونمون ديالو كيفاش نعبروا نعرفوا القيمه ديالو بعض الامثله ونشوفوا دابا نفوتوا دابا لواحد لا كومبوزون اخر لو كومبوزون اخر اللي حتى هو باسيف اللي سميتو لو كوندونساتور اللي نقدروا نوجدوه على هاد الاشكال هادو في لي كارت الكترونيك حتى هما كنوجدوه في لي كارت الكترونيك اللي نقدروا نوجدوه في فيكس على هاد الاشكال هادو ولا فاريابل على هاد الشكل هذا اللي لتحت. وان شاء الله نشوفوا لو برينسيپ دو فونكسيون ديالو وبعض الامثله ديالو حتى هو نعرفوا بعدا شنو هو الكوندونساتور. ان كوندونساتور est un composant électronique capable de stocker de l'énergie sous la forme d'un champ électrostatique. Il s'agit d'un composant dit passif qui dans la plus simple de ses formes est constitué de deux surfaces conductrices d'électricité que l'on appelle armature mises face à face et séparées par un isolant appelé le diélectrique. هذا الكوندونساتور شنو هو؟ الكوندونساتور شنو هو؟ واحد الكومبوزون الكترونيك كابابل دو ستوكي دو لينيرجي. بوان فينال. يعني هاد الكومبوزون كنديروه بور ستوكي دو لينيرجي سو لا فورم دان شون الكتروستاتيك. هذا الكومبوزون هذا اللي هو باسيف كما قلنا qui dans la plus simple de ses formes est constitué. يعني الشكل العام ديالو اللي كنوجدوه هكا في السوق كيكون sous forme est constitué de deux surfaces conductrices d'électricité qu'on l'appelle armature. هاد الحديدات هادو نسميهم لي زارماتور وهما متواجدين فاس فاس وسيباري بواحد لي زولون اللي سميتو لو ديالكتريك. الاشكال اللي نقدروا نوجدوهم ديال لي كوندونساتور هما هادو اللي على الصوره. En pratique, on trouve des condensateurs dont la valeur est comprise entre 1 picofarad, ou la valeur très petit, tout petit, et 1 farad, les plus gros, les valeurs plus gros. Dans les petites valeurs, on trouve des condensateurs ajustables variables. Comme on l'a fait l'oul, quand nous jouons les condensateurs fixes et les condensateurs variables. يعني اللي هو نقدروا نغيروا لا فالور ديالهم لا فالور ديال لا كاباسيتي ديالهم qui comme leur nom l'indique permettent d'obtenir une valeur capacitive entre une valeur minimale et une valeur maximale. باش نعرفوا البولاريتي ديال هذا لو كومبوزون اللي هو الكوندونساتور كنشوفوا في الكوندونساتور كنلقاو على هذا الشكل هذا لي كوندونساتور سوا كنلقاو في هاد لي كوندونساتور اللي على اليسار اللي كنسميوهم لي كوندونساتور سيراميك لقاو واحد لا سيني بلوس هنا كيعطينا بهاد بلي هاد لاباط كتمشي دائما مع لي بلوس ولا في هذا الشكل هذا اللي كنوجدوه
signal signalé moins. يعني هذا الموان هذا كنعرفوا به la polarité. L'utilisation ديال هاد les condensateurs يعني فين نقدروا نستعملوه. Le condensateur peut être utilisé pour diverses fonctions, بزاف ديال les fonctions, mais les principales sont les suivantes. Oscillateur يعني كنحتاجوهم بزاف لي زوسياتور شنو هما باش نعطيو واحد التعريف مبسط لحقاش غادي نشوفوهم في قادم الحصص ان شاء الله. السياتور هو واحد الكومبوزون اللي كيجيري لنا واحد لو سينيال دو سورتي اون سينيال دو سورتي سون ابليكي يعني بلا ما نابليكي واحد السينيال دونطري. هذا هو السياتور غادي نشوفوه ان شاء الله. هاد لي كوندونساتور كنستعملوهم اوسي في الكوبلاج. Le couplage اللي هو blocage d'une composante continue dans le trajet d'un signal audio, vidéo ou bien RF. هذا الكوبلاج هذا كنستعملوه هاد لي كوندونساتور دو كوبلاج كيتسموا الكوندونساتور دو كوبلاج نستعملوهم بزاف في لي مونتاج ديال لي ترانزستور. غادي نشوفوهم لي مونتاج ديال لي ترانزستور كنستعملوا فيهم لي كوندونساتور دو كوبلاج ou bien دو ديكوبلاج في الاخر في هاد لي ترانزستور. فكنستعملوا ايضا لي كوندونساتور في الفلتراج في الريغولاسيون اي ديكوبلاج داليمونطاسيون في لونتي بارازيتاج كنحيدوا بهم لي بارازيت وكنستعملوهم ايضا في لوغمونطاسيون دو كوبل دو او ديماراج دان موتور مونوفاز. هادو هما الاستعمالات ديال هاد الكوندونساتور. بالنسبه لا كوندونساتور كملنا التعريف ديالها وعلى الاستعمالات ديالها يعني بطريقه مبسطه يعني اقتصرنا على هذا القدر يعني لحقاش سميت اصلا يعني هي فورماسيون دو باز. غادي نعرفوا من يعني الكومبوزون شنو كيدير شنو هو الدور ديالو فين نقدروا نستعملوه يعني ما ندخلوش بزاف في الجانب ديال التيوري نقتصروا غير على هذا الجانب هذا الجانب السطحي. وان شاء الله في قادم الحصص غادي نديروا الجانب يعني نديروا دي فورماسيون افونسي في هذا الشيء ان شاء الله. نفوتوا واحد لا كومبوزون اخر ديال اللي هو باسيف اللي سميتو لا بوبين. Une bobine est un composant dit passif. Il ne s'agit ni plus ni moins que d'un fil conducteur enroulé autour d'un support ou enroulé à l'air libre. Certaines bobines sont montées sur un support plastique rempli d'air, d'autres sur un support plastique dans lequel peut se déplacer une ferrite, appelée noyau ferrite. D'autres encore sont montées sur un tore ou sur un bâton, généralement en ferrite. هاد البوبين هادي شنو هو هاد البوبين هذا؟ يعني هو واحد الفيل كونديكتور اونغولي اوتور دان سوبور او اونغولي ا لير ليبر. فهاد ليكزومبل هذا اللي عطيتو هاد ليكزومبل هذا هو واحد الفيل بوبيني واحد الفيل بوبيني اوتور دان واحد السوبور ولا اوتور دير بحال هذا اللي عندنا في هاد الصوره هادي اوتور دير يعني غير ملوي هكا ما عندوش حتى سيبور. هذا هو السامبول ديال اللي نقدروا نوجدوهم في لي كارت الكترونيك مثلا نقدروا نوجدوا بحال هاد السامبول هذا ونعرفوا باللي راه il s'agit d'une bobine. L'utilisation كنحتاجوها حتى هي في الفلتراج. Les bobines sont souvent utilisées pour assurer une fonction de filtrage en basse fréquence secteur 50 Hz domaine audio vidéo ou en haute fréquence préampli d'antenne récepteur émetteur. كنحتاجوهم اوسي في روتارداتور. لي سيلف تاع هاد لي بوبين هادو عندهم واحد التسميه اخرى اللي سميتهم لي سيلف peuvent aussi être utilisés pour retarder un signal électrique de quelques nanosecondes à quelques millisecondes. Ces selfs sont alors appelés lignes à retard. وكاين بزاف ديال ليوتيليزاسيون ديال هاد لي بوبين نقتصروا على هاد الشيء اللي قلنا يعني راه فورماسيون دو باز ما غاديش نتعمقوا بزاف يعني يسوفي باش نعرفوا الكومبوزون شنو كيدير فين نحتاجوه. وان شاء الله غادي نشوفوا في قادم الحصص واحد لا فورماسيون افونسي على هاد الشيء هذا ان شاء الله. نفوتوا للجانب الاخر قلنا في الالكترونيك انالوجيك كنوجدوا دي كومبوزون باسيف و دي كومبوزون اكتيف. شفنا لي كومبوزون باسيف اللي هما لا ريزيستانس لي كوندونساتور او لي بوبين وغادي نشوفوا دابا لي كومبوزون اكتيف اللي نبداو بالكومبوزون بواحد الكومبوزون سميتو لا ديود. Une diode est un composant dit actif qui fait partie de la famille des semi-conducteurs. هذا الكومبوزون اللي هو اكتيف وكينتمي لا famille ديال les semi-conducteurs. Par définition شنو هو هاد لا ديود؟ Une diode fait référence à tout composant électronique doté de deux diodes.
deux électrodes عفوا نقدروا نوجدوهم على شاكله ديال على شكل هاد الصوره هذه اللي امامكم. principe de fonctionnement واش نعرفوا شنو كدير هاد لا ديود هاد. Une diode ne laisse pas passer le courant de la même façon selon qu'on la branche dans un sens ou dans l'autre. Le courant anode vers cathode peut être plus important que le courant cathode vers l'anode. À une tension donnée par exemple, cette caractéristique permet à la diode d'être utilisée pour redresser un courant alternatif, c'est-à-dire de ne laisser passer que l'alternance positive ou que l'alternance négative selon l'orientation de la diode. شنو كدير لنا هاد لا ديود؟ ما كتخليش الكورون يفوت من واحد الجهه، يعني كتخليه يفوت غير من واحد من جهه اخرى، ما كتخليش يولي على طريقه. وكنحتاجوها هاد لي ديود كنشوفوهم على هاد الشكل هذا هو الرمز ديالها كاثود والانود، وهذا الرمز ديالها اللي كنوجدوه في السوق بهذا هاد الكومبوزون كنوجدوه بزاف في السوق بهذا الشكل هذا اللي كيكون يعني كنقدروا نحتاجوه بزاف ديال ليوتيليزاسيون. مثلا نشوفوا هاد لي ديفيرون تيب غادي نعرفوا فين غادي نقدروا نحتاجوه. مثلا في لي ديود دو ريدريسمون utilisé pour le réducement mono-alternance, utiliser une diode ou bien bi-alternance, utiliser deux diodes ou bien quatre diodes reliées dans un pont. Dans les alimentations secteur, les diodes de redressement كنحتاجوهم pour redresser une tension ou bien un courant. يعني pour passer d'un courant alternatif ou la tension alternative لواحد la tension continue كنحتاجو les diodes. كنديروا ديود دو ريدريسمون، كنديروا ديود وحده باش نديروا مون الترنونس، و بيان دو ديود بيان كاتر ديود بور بي الترنونس. يعني شنو هو المعنى ديال مون الترنونس؟ يعني ديك السينيال ملي يكون عندنا التيرناتيف كتعلموا على الكومبوزونت التيرناتيف وعلى الكومبوزونت كونتيني. حنا الكومبوزونت كونتيني كنحتفظوا بها الا خدمنا بديود وحده، والكومبوزونت التيرناتيف كنردوها نيل ايكالا زيرو. في المونو في البي الترنونس من كان يوتيليزيو 4 ديود بيان دو ديود، حتى هذيك لا كومبوزونت التيرناتيف كنرجعوها حتى هي كونتيني. هنا كنلعبوا على لا بويسونس هادو، يعني كما قلنا فورماسيون دو باز ماغاديش نطرقوا بزاف لهاد التيوري، ان شاء الله نشوفوه من بعد ان شاء الله هادشي. نشوف عاوتاني واحد لا ديود اللي سميتها ديود زينير. Les diodes Zener sont principalement utilisés pour la régulation de tension d'alimentation. يعني كنحتاجوهم pour la régulation de la tension d'alimentation. يعني كنبلاصيهم في الاخر ديال واحد لا كارت الكترونيك مثلا ديال الاليمونطاسيون باش نحصلوا مثلا على 5 فولت. مثلا كنجيبوا واحد ديود زينر كنديروها في الاخر كتعطينا 5 فولت كونتيني، كتكون 5 فولت ستابل كونتيني. كاينين دي ديود دو بروتيكسيون. Ce type de diode est de type avalanche. Il se met en parallèle sur l'alimentation et absorbe toutes les surtensions. هاد لي ديود دو بروتيكسيون ولا كنقولوا لهم ديود دو غولي مثلا كان هي كتابسورب توت سورتونسيون. يعني كنبروتيجيو بها واحد لا بارتي كنديروها اون باراليل باش تابسوربي لنا دوك لي سورتونسيون اللي يقدروا يشكلوا خطر على ديك لا بارتي اللي غادي نبروتيجيوها. نلقاو عاوتاني لي ديود الكترولومينيسونت عفوا لي ديود الكترولومينيسونت les LED ou bien les LED en anglais, DEL en français. Il s'agit d'une diode un peu particulière qui a la propriété d'émettre de la lumière quand un courant la parcourt de l'anode vers le cathode. يعني هذه هي بولا باش نفهموها، يعني نفهموها مزيان. هي بولا صغيره كتعطينا الضوء، حتى هي راه ديود، راه كاينين غادي نشوفوهم دابا في الصوره. كاينين دي فوتوديود. Les photodiodes, ce type de diode est assimilable aux cellules photorésistance. Les chefs قبيله photorésistance dans le sens où elle est plus ou moins conductrice selon l'intensité de la lumière qu'elle reçoit. هي الى يعني هي كترياجي انطلاقا لا lumière اللي كتستقبلها. Elle peut se trouver sous forme
d'un composant discret à deux pattes, يعني نقدروا نوجدوها بحال هكا photodiode بحال هكا فيها deux pattes ou bien être intégré dans un optocoupleur حتى هي بحال photo résistance كنحتاجوه يعني هاد الفوتوديود هادو فين نقدروا نلقاهم مثلا في التيليكوموند ديالنا التيليكوموند ديال الريسيبتور ديال التلفازه ديالنا كنلقاو واحد لا ليد بلاسي في الفوق ديال التيليكوموند هذيك راه سي اون فوتوديود ديود شوتكي حتى هي من الانواع اللي كاينين في لي ديود حتى هي كدير لنا ريدريسمون ديود دو ريدريسمون فابريكي سور لا باز دون جونكسيون entre un métal et un semi-conducteur. L'effet Schottky يعني الفرق ما بيناتهم ما بين ديود عاديه والديود اللي كدير لنا ريدريسمون يعني بجوج بهم كيديروا لنا ريدريسمون ولكن ليفي شوتكي هو الفرق فاش كيكون الفرق يعني هادو كنستعملوهم بزاف الا كان عندنا لي فيتاس دو كوميتي تري زيلفي يعني كنحتاجوهم et les donc naturellement employés là où des vitesses de commutation et de recouvrement élevées sont requises comme par exemple pour la protection de transistors dans les circuits de commande de puissance ou des alimentations à découpage هادو كنحتاجوهم بزاف لي زاليمونطاسيون ديكوباج هاد دو شوتكي لحقاش كيكون عندنا واحد لاتونسيون كبير بزاف لي زاليمونطاسيون ديكوباج بحال لي شارجور ديال التليفونات ديالنا لي بي سي ديالنا هذاك راه سي دي زاليمونطاسيون ا ديكوباج هادو هما لي تيب ديال لي ديود اللي ذكرناهم عاد دابا كاين لي ديود عاديين ديال الريدريسمون ديال البروتيكسيون كاين لي ديود زينير كاين لي ليد اللي هما بولات وكاين لي فوتو ديود وكاين لي ديود شوتكي وكاين بزاف ديال لي ديود وهادو هما ان شاء الله اللي يعني كنستعملوهم بزاف في لا رياليزاسيون ديالنا وان شاء الله غادي نشوفوا لي ديود الاخرين وغادي نطرقوا لهم ان شاء الله في قادم الحصص مع الاخوان ولا معايا ان شاء الله ندوزو لواحد لو كومبوزون اللي حتى هو كنستعملوه بزاف اللي هو ترانزستور هاد الترانزستور حتى هو من لا فامي سيمي كوندكتور بحال ديود ولكن عفوا ولكن هو فيه 3 جونكسيون يعني الاخرى جونكسيون بي ان هذا جونكسيون ان بي ان او بيان بي ان بي غادي نشوفوا ان شاء الله لي تيب ديالو نعرفوا بعدا شنو هو الترانزستور. Les premiers transistors ont vu le jour en 1948. اي بانوا هاد لي ترانزستور هادو الوالا قال لي ترانزستور الوالا كانوا في 1948. Le transistor est un composant qui fait partie de la famille de semi-conducteurs comme la diode كما قلنا. Il existe plusieurs types de transistors, chacun voué à une tâche qui se résume souvent à deux fonctions. يعني كيديروا واحد دو فونكسيون كبار يعني هما تقريبا اللي كيحتاجها الترانزستور عليهم يعني كيدير لنا لا كوميتاسيون فونكسيونمون دي اون توتوريان يعني توتوريان سوا 0 سوا 1 ou l'amplification fonctionnement dit linéaire amplification de tension de courant et de puissance. Le transistor aussi joue le rôle d'interface نقدروا نوجدوا interface exemple à partir d'un circuit intégré بحال microcontrôleur اللي كيخرج لنا مثلا 5 فولت في لا سورتي ديالو لا سورتي ديال الميكرو كونترولور 5 فولت وغادي مثلا ناليمونتي واحد البولا اللي كتاليمونتا ب 24 فولت 24 فولت ما غاديش نقدروا نادابتيوهم يعني باش نادابتيوهم كنديروا لو ترانزستور كوم انترفاس. L'autre fonctionnement très répandu du transistor est l'amplification en tension, en courant ou en puissance كما قلنا. Les types de transistors, il existe différents types de transistors, transistors bipolaires, unipolaires, FET, GFET, GUG, FET et GFET, une jonction بزاف ديال les types. على الصورة كان نشوفوا هذا لي سامبول ديال لي ترانزستور لي تيب ديال الترانزستور كاين من اليسار لليمين كاين ام بي ان بي ام بي جي تي والفيت والموسفيت. الام بي ان والبي ام بي الفرق ما بيناتهم هما غير في لي جونكسيون كاين مثلا لا بي دو جونكسيون ان في وسطهم جونكسيون بي والعكس بالنسبه للبي ان بي هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم. والاو جي تي والفيت والموسفيت غادي ان شاء الله نشوفهم في قادم الحصص مع الاخوان. Transistor bipolaire. Un transistor bipolaire peut se voir confier plusieurs tâches, les plus courantes étant l'amplification et
la commutation, mais il trouve aussi sa place pour adapter une impédance, pour inverser un état logique ou encore pour constituer un oscillateur. Un transistor bipolaire possède 3 électrodes nommées émetteur, collecteur et la base. يعني عنده 3 بات، وحده سميتها émetteur، وحده سميتها collecteur، والاخرى سميتها la base. كاينين دي ترانزستور اللي سميتهم ترانزستور à effet de champ. هذا الترانزستور هذا à effet de champ est un transistor unipolaire est particulièrement employé quand il est nécessaire d'avoir une très haute impédance d'entrée. يعني كنستعملوهم إلا كنا باغيين واحد très haute impédance في لونطري ديال الترانزستور. وكاين بزاف ديال لي تيب ان شاء الله نشوفوهم باش نعرفوا البرانسيب دو فونكسيونمون ديال الترانزستور. يعني كيدير كما قلنا كيدير لنا واحد دو فونكسيونمون كبار يعني لي برانسيب فونكسيونمون ديالو هو لا كوميتاسيون او لامبليفيكاسيون. نبقاو في الجانب ديال الكوميتاسيون اللي كنحتاجوه بزاف في لي كارت الكترونيك وفي الرياليزاسيون ديالنا ان شاء الله في لي بروجي اللي غادي نديرهم. Dans ce mode de fonctionnement, le transistor ne connaît que 2 états de fonctionnement possibles. Soit il est bloqué, c'est alors l'équivalent d'un interrupteur mécanique ouvert, et il ne laisse pas passer de courant. Bloqué يعني ما كيفوتناش الكورون، يعني ما كيفوتناش الكورون. ديجا يعني باش نعرفوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال الترانزستور خصنا نعطيو واحد الكورون، يعني نعطيو واحد الكورون اللي يخالف الصفر في لاباس باش انه نحصلوا باش ان الترانزستور ديالنا يخدم. يعني الا ما بغيناش يخدم غادي غير نبلوكيو، غادي نعطيو الكورون ايكال زيرو في لاباس، ما غادي نبلوكيو الكورون. soit il est passant, on dit aussi saturé, c'est alors l'équivalent d'un interrupteur mécanique fermé et elle laisse passer le courant. يعني اون فوا نعطيوه الكورون، واحد الكورون يخالف الصفر في لاباز، غادي يفوتنا الكورون نطلع من الكوليكتور الى ليميتر. انا كان بزاف ديال يعني في الناس ديال الدومين كيشبهوا هذا الترانزستور بالروبيني. والروبيني اللي عندنا في الديور ديالنا يعني كيفوت الماء في وسط الروبيني، هو الكورون ياك هو راه فايت يعني كاين، ولكن كنتحكموا فيه في ديك لافان هي اللي هي لا باز ديالنا. كما قلت لكم قبيله من نبغيو ترانزستور يكون ساتوري يعني يكون باسون، كنعطيوه واحد لا فالور ديال الكورون في لا باز. يعني هنا في الروبيني كنحلوا ديك لافان وكيفوت لنا الماء. هذا هو يعني لو فونكسيونمون ديال الترانزستور. ان شاء الله الاخوان نكونوا توفقنا باش نشرحوا هاد لي كومبوزون هادو، وسمحوا لنا على يعني الا ما كانت شي حاجه ما فهمتوهاش ولا راه غادي نفهموها في الجروب ان شاء الله. الاخوان اللي ما فهمش شي حاجه ما يحشمش ولا ما يقولش زعما راه الاخوان راهم كاينين، الا ما كنتش انا راهم كاينين الاخوان راه تبارك الله علماء ان شاء الله غادي يشرحوا لنا داك الشيء تبسيط ان شاء الله. وغادي ان شاء الله يكونوا دي فورماسيون اخرين، وان شاء الله نتلاقاو في دي ميتين وكذا ونشرحوا ان شاء الله هذا الشيء سور بلاص او اون براتيك. ان شاء الله غادي نزيدوا نفهموا هذا الشيء ان شاء الله. يا اخوان ديالنا شكرا والسلام عليكم.